كندوزو لدرس جديد في الالكتريسيتي، سي لي لوا دو لانتونسيتي دو كورون. نورمالمون هاد الدرس راه فيه لي لوا دو لانتونسيتي دو كورون لي لوا دو لا طونسيون، مي انا في هاد الدرس غادي نهضر غير على لي لوا دو لانتونسيتي دو كورون، وفي الدرس الجاي غادي نخليه لا لوا دي طونسيون. بالنسبه لهاد لو كور راه غادي نخليه لكم سو فورم دو بي دي اف. وقبل ما نبدا غادي ندوزو نذكروا يعني باهم الاشياء اللي خصكم تكونوا ضابطينها في الدروس اللي قبل. اذا بالنسبه للانتونسيتي دو كورون قلنا بان لو سيمبول ديالها سي اي وكنكتبوها ماجيسكول، لونيتي سي لامبير وكنرمزوا ليها با ماجيسكول. لاباري دو ميزور يعني بور ميزوري لانتونسيتي دو كورون شنو كنستعملوا لامبيرمتر اللي عنده هذا الرمز. لو تيب دو برونشمون يعني فاش كنبغيو نحسبوا هاد لانتونسيتي دو كورون على دان لامبيرمتر، يعني واش غادي نركبوه اون سيري ولا اون باراليل. اذا هاد لامبيرمتر كنركبوه دائما اون سيري. لا طونسيون كنرمزوا ليها يعني لو سيمبول ديالها هو او ماجيسكول. بالنسبه لونيتي يعني لونيتي انترناسيونال سي لو فولت وكنرمزوا ليها بفي. بالنسبه لاباراي دو ميزور يعني pour mesurer la tension entre les bornes d'un dipôle on utilise le voltmètre. هاد le voltmètre كنركبوه ديما en parallèle aux bornes de l'appareil qu'on veut mesurer la tension entre ces bornes. بالنسبه لو سونس كونفونسيونيل دو كورون، اذا قلنا بان لو كورون عنده ان سونس، لو سونس ديالو اللي كنسميو لو سونس كونفونسيونيل يعني متفق عليه. اذا هاد لو سونس دائما كناخذوه من لا بورن بوزيتيف vers la borne négative du générateur. La première partie de ce cours اللي غادي نهضروا على l'intensité de courant électrique dans un circuit en série. بالتالي كناخذ دو لامب كي سون مونتي اون سيري يعني مصباحين مركبين على التوالي، وغادي نحاول نحسب لانتونسيتي دو كورون في ديفيرون بوين دو سو سيركوي. يعني غادي نحسب هاد شده التيار الكهربائي في نقاط مختلفه، وبالتالي شنو غادي نستعملوا باش نحسبوا لانتونسيتي دو كورون؟ غادي نستعملوا دي زومبيرمتر. يعني غادي نستعمل 3 زومبيرمتر، واحد غادي نحسب به لانتونسيتي دو كورون كي سيركول اونتر هاد لو جينيراتور اي لا لامب L1. لامبيرمتر تاني غادي نحطو ما بين L1 و L2، وهاد لامبيرمتر الثالث ما بين L2 و L وما بين لو جينيراتور. اذا غادي نشوف لي فالور يعني غادي نحسب لانتونسيتي دو كورون. غادي نلاحظ بان هاد لي زومبيرمتر ثلاثه كيعطيوني لا ميم فالور. اذا شنو كنستنتج من هاد التجربه، من هاد ليكسبيريونس اللي درنا البسيطه اللي درنا؟ كنستنتجوا بان راه هاد لانتونسيتي دو كورون اللي دايزه في هاد السيركوي راه عندها ميم فالور، وبالتالي كنعمموا هاد النتيجه. يعني الا كان عندي بليزيور ديبول كما كانوا هاد لي ديبول، يعني هنايا استعملنا دي لومب، مي بصفه عامه غادي نهضروا على دي ديبول، يعني يقد يكون موتور يقد يكون لومب ولا اي حاجه اخرى. اذا الا كانوا عندي دي ديبول كي سون مونتي اون سيري راه غادي تكون دايزه فيهم ميم انتونسيتي دو كورون. يعني في هذا السيركوي راه غيكون فيها ميم انتونسيتي دو كورون في اي بوين. يعني الا حطيت دينا هاد لامبيرمتر هنايا ولا هنا ولا هنا ولا في اي نقطه في هاد السيركوي راه غادي يعطيني لا ميم فالور. هادشي اللي كتبنا في هاد لا كونكلوزيون. لانتونسيتي دو كورون الكتريك لا ميم فالور اون تو بوين دو سيركوي اون سيري. يعني هاد شده التيار الكهربائي راه عندها نفس القيمه في جميع نقاط الدارة الكهربائية اللي مركبة على التوالي. On dit que dans un circuit en série, il y a unicité d'intensité de courant électrique. يعني هذا هو اللي كنسميوه لا لوا d'unicité de l'intensité de courant. يعني unicité جاية من unique، يعني l'intensité de courant راه عنده لا même valeur، راه unique. بالتالي هاد لي ديبول كاملين راه كيكون عندهم لا même intensité de courant. ندوزو لا remarque la loi d'unicité est vérifiée quel que soit l'ordre de branchement des dipoles. يعني شنو كتعني هاد الملحوظه هادي؟ بان هاد لي ديبول هادو يعني دي لومب باغ اكزومبل راه واخا نبدلوا لهم البلايص ديالهم، واخا يعني نقلبوا لي بورن ديالهم، راه ما غاديش ياثر على هاد لا لوا دونيسيتي دو لانتونسيتي دو كورون. يعني دائما راه غادي يبقى دايز لا ميم انتونسيتي دو كورون. L'intensité dépend du nombre de récepteurs dans le circuit en série. Il diminue lorsque le nombre de récepteurs augmente. يعني إلا زدت هاد لو نومبر دي ديبول، يعني بحال هنايا كانوا عندي 2 لومب زدت 3 لومب، يعني راه هاد لانتونسيتي دو كورون راه غادي تولي صغيره. يعني لانتونسيتي دو كورون راه كتولي لا فالور ديالها صغيره كل ما كثر هاد لو نومبر ديال هاد لي ديبول. مي هاد لا لوا دونيسيتي دو طونسيون راه ديال باردون دو لانتونسيتي دو كورون راه كيبقى فيريفي. يعني واخا مثلا زدت لا لومب الثالثه ولقيت بان هاد لامبيرمتر هذا كيشيل 0.1
امبير راه غادي نلقى هاد لي زومبيرمتر كاملين عندهم راه كيعطيوني نفس لا فالور، وبالتالي راه كيكون دايز ميم انتونسيتي دو كورون. ولكن راه هاد لانتونسيتي دو كورون كل ما كثروا هاد لي ديبول هو كينقص، مي كيبقى دايز ميم فالور. De la deuxième partie, في la partie الاولى شفنا un circuit en série. يعني في هاد لا بارتي غادي نهضروا على l'intensité de courant dans un circuit en dérivation. بالتالي غادي ناخذ دو لامب. اذا هنايا خدينا دو لامب كي سون مونتي اون سيري، هنايا غادي يكونوا اون باراليل. غادي نحسبوا l'intensité de courant اللي كاينه في هاد لا برونش اللي كاين فيها لو جينيراتور ولا لا بيل، وناخذوا واحد لامبيرمتر اللي غادي يحسب لي l'intensité de courant اللي دايزه في لا لامب L1، واحد لامبيرمتر اللي غيحسب لي l'intensité de courant اللي دايزه في لا لامب L2. اذا شنو كنشوف هنايا؟ يعني ماشي بحال الفقره الاولى هاد لي زومبيرمتر عطونا ميم فالور. هنايا كنلاحظ بان لي زومبيرمتر ما عطاونيش لا ميم فالور، مي شنو كنلاحظ اخر؟ بان هاد لانتونسيتي دو كورون اللي حسبها لي هاد لامبيرمتر هي 0.3 امبير. الا لاحظت هاد لامبيرمتر هذا عطاني 0.12 وهنا 0.18. اذا الا جمعت هاد 0.18 بلس 0.12 غادي تعطيني هاد 0.3. اذا شنو كنستنتجو من هنا؟ بان هاد لانتونسيتي دو كورون اللي كاينه في هاد لا برونش برينسيپال، هادي كنسميها لا برونش برينسيپال. لا برونش برينسيپال هي اللي كتكون فيها اللي كتضم هاد لو جينيراتور. هاد لي بوين ا اي بي بالنسبه لهاد البوين كنسميوها ان نو. ان نو بالعربيه يعني عقده، بحال عقده، يعني بحال شي عقده. هاد لو نو يعني كيتلاقاو فيها، فاش كنقول ان نو الكتريك هي واحد البوين اللي كيتلاقاو فيها بليزيور فيل كوندكتور، يعني كيتلاقاو فيها مجموعه من الاسلاك الموصله. يعني الا تلاقاو 3 فيل كوندكتور راه كنهضروا على ان نو. يعني شحال عندي من نو في هاد لو سيركوي؟ عندي دو نو. هاد النقطه هادي راه تلاقاو فيها 3 فيل كوندكتور اللي جاي من الجينيراتور، وهذا ديال لا لامب L1 وديال L2. وعندي هاد لو نو بي عاوتاني تلاقى فيها هاد لو فيل كوندكتور اللي جاي من هاد لامبيرمتر هذا، وهاد لو فيل لو فيل اللي جاينا من لو جينيراتور ولا من لامبيرمتر. وبالتالي عندي دو نو. الوغ لي نو انا عرفتهم هنايا. لي بوين A et B sont des nœuds. Un nœud est le point d'intersection au moins 3 fils conducteurs، يعني اللي كيتلاقاو فيها على الاقل 3 اسلاك موصله. واش كنهضروا على اون برونش الكتريك؟ هي واحد لا بارتي دي سيركوي اللي كاينه ما بين دو نو. يعني هاد لا بارتي هادي اللي كاينه ما بين A و B هادي كنسميها اون برونش، هادي عاوتاني اون برونش وهادي اون برونش. دابا لا برونش اللي فيها لو جينيراتور كنسميها برونش برينسيپال. لي برونش الاخرين اللي فيهم دي ريسبتور كنسميوهم دي برونش سكوندير ولا دي برونش ديريفي. اذا هنا شنو غادي نستنتج؟ بان هاد l'intensité de courant dans la branche principale est égale à la somme des intensités de courant dans les branches dérivées. يعني I est égal I1 plus I2. يعني I هي l'intensité de courant اللي كاينه في هاد la branche principale. I1 هي l'intensité de courant qui circule dans la lampe L1 يعني في هاد la branche secondaire ou la dérivée. و I2 هي هاد l'intensité de courant اللي دايزه في la lampe L2. دابا إلا رسمت لو سونس conventionnel de courant في هاد لي ديفيرون برونش، يعني عندي هنايا لا بورن بوزيتيف دو جينيراتور، وبالتالي لو سونس دو كورون غادي يكون هذا هو لو سونس. اذا فاش كيوصل لو كورون لهاد لو بوين لهاد لو نو، يعني غادي يتفرق. واحد لا بارتي غادي تمشي في هاد لا برونش هادي، واحد لا بارتي غادي تمشي هنايا. اذا الا شفت هاد لو سونس ديال لو كورون كنلقى بان هاد لو كورون اي كنقول بانه اونتر دون لو نو، يعني كيدخل في هاد لو نو ا. هاد لي دو كورون اي 1 اي 2 راه سور دو نو، يعني كيخرجوا من هاد لو نو. وهنايا عاوتاني الا جيت لهاد لو نو بي راه لي زانتونسيتي اللي كيدخلوا في لو نو هما اي 1 اي اي 2. وبالنسبه لانتونسيتي دو كورون كي سور دو نو هو اي. وبالتالي شنو ممكن نستنتج؟ قلنا بان اي est égal I1 plus I2، يعني من هادشي كنستنتج لا لوا دي نو، يعني la somme des intensités de courant entrant dans un nœud est égale à la somme des intensités de courant sortant du nœud. يعني كنمشي نشوف ان نو في هاد لو سيركوي.
هاد لو نو راه كتكون غير في دي سيركوي اون ديريفاسيون، ما كتكونش في لي سيركوي اون سيري. يعني فاش كتكون عندي ان سيركوي اون ديريفاسيون كنشوف لو نو فين كاينه وكنطبق هاد لا لوا دي نو. يعني كنشوف شنو هما لي كورون كي اونتر دون لو نو. باغ اكزومبل هنايا راه كاين هاد اي، اذا ولي كورون كي سور دو نو هي اي 1 بلس اي 2، بالتالي كنكتب بان اي ايت ايغال اي 1 بلس اي 2. اذا هنا شنو غادي نكتب؟ اي 1 بلس اي 2 يعني هما لي انتونسيتي دو كورون كي اونتر دون لو نو شنو كيساويو اي. اذا هذه هي لا لوا دي نو. اذا بصفه عامه هاد لو نو يقد يكون مجموع فيها بليزيور فيل كوندكتور. اذا باش نطبق انا هاد لا لوا دي نو كنجي نشوف هاد لو سونس دو كورون، كنجمع لي زانتونسيتي دو كورون كي اونتر دون لو نو. يعني كنكتب بان هنايا اي 1 بلس، يعني كنشوف بان اي 2 حتى هي جايه لو نو بلس اي 2 بلس اي 3 سور دو نو، يعني نجمع عاوتاني بلس اي 4 est égal اي 3 plus I5. يعني جمعنا les intensités de courant qui entrent dans le nœud ودرنا تساوي les intensités de courant qui sortent du nœud. إذا هذا هو la loi des nœuds. On remarque, plus le circuit comporte de branches dérivées, plus l'intensité de courant dans la branche principale est élevée. يعني كل ما كانت هاد السيركوي فيها دي برونش ديريفي، باغ اكزومبل الا زدت واحد لا لامب اون ديريفاسيون مع هاد لي لامب راه كنلقى بان هاد لانتونسيتي دو كورون اللي في لا برونش برينسيپال راه لا فالور ديالها يعني ارتفعت. يعني كل ما كانوا دي برونش ديريفي كل ما كبرت هاد لا فالور ديال لانتونسيتي دو كورون. العكس هنايا كل ما زدنا يعني دي ديبول اون سيري راه هاد لانتونسيتي دو كورون كتولي لا فالور ديالها صغيره. اذا هنايا العكس كل ما زدنا دي برونش راه هاد لا فالور كتولي كبيره. ندوزو دي زيكزارسيس باش نزيدو نفهمو مزيان لو كور. Exercice 1, complétez les phrases. Dans un circuit, l'intensité de courant est la même en tout point du circuit. يعني فوقاش كيكون عندنا même intensité de courant، واش في واحد circuit en série ولا en parallèle. إذا بطبيعة الحال في un circuit en série. La somme des intensités de courant entrant dans un est à la somme des intensités de courant d'une nœud. C'est la loi des, إذا بطبيعة الحال راه هذا la loi des nœuds. Alors la somme des intensités de courant entrant dans un nœud est égale دائما كيكون تساوي les intensités de courant اللي كيدخلوا في واحد le nœud est égale à la somme des intensités de courant sortant du nœud. C'est la loi des nœuds. إذا هذا هو اللي كنسميوه la loi des nœuds، قانون العقد. Dans un circuit en série, l'intensité de courant diminue lorsque le nombre de récepteurs. يعني هنايا عندي circuit en série، يعني كل ما كان هاد لو nombre de récepteurs كبير عاد هاد l'intensité de courant كتولي صغيره. اذا هنايا lorsque le nombre de récepteurs augmente، يعني الى تزاد لو nombre راه l'intensité de courant كتولي صغيره. Alors l'intensité de courant dépend de récepteurs، يعني دائما l'intensité de courant في واحد circuit en série راه متعلقه le nombre de récepteurs. اذا le nombre de récepteurs. Exercice 2, on considère le circuit schématisé ci-dessous. إذا في هاد السيركوي عندي 3 lampes et une pile ولا un générateur بصفة عامة. Combien y a-t-il des nœuds et de branches dans ce circuit؟ إذا شحال كاين عندي من nœud؟ إذا قلنا بالنسبة للنو راه كيتلاقاو فيها plusieurs fils conducteurs يعني au moins 3. إذا هذه ما يمكنش نسميها ان نو، إذا هذه لا، وبالتالي عندي هاد لو بوين راها ان نو وهاد البوين هاد يعني عندي 2 نو. إذا هنايا عندي 2 نو. Et combien de branches؟ إذا بالنسبة لي برونش قلنا هما اللي كاينين entre 2 نو. إذا كاينه هاد لا برونش هادي اللي فيها لا لامب L2، كاينه لا برونش اللي فيها لا لامب L3، وكاينه هاد لا برونش هادي اللي فيها لو جينيراتور اي لا لامب L1، وبالتالي كاين 3 برونش. Insérer dans le schéma les deux ampèremètres qui permettent de mesurer les intensités I1 et I3. إذا باش نحسبوا l'intensité de courant I1 خصنا يعني نحطوا واحد لامبيرمتر اون سيري. إذا هنايا لامبيرمتر إما هنايا ولا نديرو هنا ولا في أي نقطة ما بين في هاد لا برونش هادي.
هنايا كنرسمو على هاد لومبيرمتر لي بورن، يعني هنايا راه كتكون البلوس وهنايا الموان، باش البلوس ديال لومبيرمتر كتكون دائما مع البلوس دو جينيراتور. اذا بالنسبه لومبيرمتر اللي غادي يحسب لنا اي 3 غادي نمشي لا برونش اللي فيها ال 3. اذا هنايا غادي نحط لومبيرمتر، اذا اما يكون هنا ولا هنا راه ماشي مشكل، يعني يكون في هاد لا برونش هادي غادي نسميوه ا 3. 3. Calculer l'intensité de courant I2, sachant que la mesure de I1 et I3 donne I1 est égal 66 mA et I3 est égal 24 mA. إذا كيفاش غادي ندير نحسب هاد I2 وعطاونا هاد I1 et I3. إذا هنا غادي نطبق لا لوا دي نو. فهاد لو نو هادي شنو عندي لا somme des intensités. دائما la loi des nœuds قلنا la somme des intensités de courant qui entre dans le nœud. شنو هما les courants qui entrent dans le nœud؟ c'est l'intensité I1 est égale les intensités de courant qui sortent du nœud qui est I2 plus I3. إذا حنا شنو بغينا نحسبوا I2. alors I2 إذا غنرد I3 لهاد الطرف est égal I1 moins I3. alors I1 شحال عطاونا c'est 66 mA moins I3 c'est 24 mA اللي غادي تعطينا I2 est égal 42 mA. اذا الا قلت لكم تحولوا هاد I2 لامبير شنو غادي نديرو؟ غادي نقسمو على 1000، يعني غنقسمو على 1000 وبالتالي غنلقاو سي 0.042 امبير. يعني ضروري خصكم تكونوا عارفين كيفاش تحولوا من الميلي امبير لامبير ولا العكس. بالنسبه ليكزارسيس 3 و 4 حاولوا تخدموهم، راه الا قريتوا الدرس مزيان وضبطوه راه ما غادي تلقاو حتى مشكل في هاد لي دو زيكزارسيس.